البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن صحة وعافيه. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الشوربة اللي ممكن تعتمدوها حتى في رمضان، تبدلوا بها، كتجي زوينة بزاف. شوربة الخضر. اول حاجة غنحتاجوا ليها هي ممكن تضيفوا فيها اي خضرة بغيتو. انا هنايا عندي خيزو، courgette، عندي les choux، قرعه الحمراء، عندي هنايا بروكولي، عندي كرافس والبورو، واحد الفلفله ومطيشه وحده. نتوما ممكن اي خضرة يعني ما كتبغيوهاش ولا ما كيبغيوهاش لكم وليداتكم ممكن تنقصوها. انا هنا كنفضل هاد الخضر، كيجيو زوينين بزاف. اول حاجة غندوزو عندنا هنايا شوية ديال الصدر ديال bébé، ممكن تحيدوه ولا ما بغيتوش، يعني كتجي خضرة 100% نباتيه، ولا ممكن تحيدوه وتضيفوه من بعد الفرماج. انا هنايا غنديره هو الاول مع البورو، غنشحرو شوية وغنرجع معاكم. اول حاجة غناخذ البورو اللي قطعته بحال هكا مع بحال هكا معلقه مع تاع زيت العود. غنضيف عليه شوية ديال بحال هكا، يعني شوية ماشي بزاف، فقط باش كنضيفوا هذيك القيمة الغذائية. كنشحرو معاه. من بعد غنبداو نضيفو في الخضر، نقطعوهم رقاق، ممكن زعما دوزوهم في الهاشوار الا بغيتو من الاول، وممكن تقطعوهم. زوينة بنات هاد الشوربة، كتجي ساهله في التحضير ديالها. كيف ما كتشوفوا انا هنايا الخضر كاملين قطعتهم، يعني تقطع غير عادي، يعني ماشي قطعتهم رقيق ولا شي حاجة، وصافي غنضيفهم كاملين، يعني اللي كيطيبوا اللي ما كيطيبوش كلشي غيطيب. اصلا حنا حتى باغينها ك soupe بحال هكا، وحتى الكرافس غنضيفوهم، كلشي المكونات بحال هكا. صافي من بعد غنضيفو عليهم الماء اللي غيغطيهم كاملين. من الافضل يكون ساخن. وانا في هاد الشوربة بالضبط كنضيف فقط الملح كتوابل، يعني كنحاول نخلي هذاك المذاق ديال الخضر كيجي زوين. نتوما ممكن تضيفوا اي مذاق بغيتو، يعني بغيتو تزيدوا شوية البزار ولا شي حاجة ممكن تضيفوها. انا هنايا كنخلي فقط هاد المذاق ديال الخضر كيجي كيف قلت لكم زوين بزاف. دابا غنخليوه حتى غيطيب مزيان وغنرجعوه مع بعضياتنا. غنسد عليه الكوكوت، يعني كيطيب دغيا دغيا. بعد ما طابت لينا هاد la soupe، نتوما العقوديه ديالها كتختاروها نتوما على حساب شحال غتخليو فيها ديال الماء، واش بغيتوها تكون عاقده ولا بحال ولا خفيفة. دابا غنطحنوها، نطحنوا la soupe ديالنا كاملة وغنرجع معاها الناس بحال هكا. كتجي هاد la soupe ديالنا. في الاخر كنزيدو فيها شوية القزبر، شوية زيت العود، وكنقدموها سخونة من الافضل وبالصحه والراحة.